السلام عليكم ومرحبا بكم في فيديو جديد من فيديوهات الحياة في كندا وكيفاش نقدر نبدا حياتي في هاد البلاد هادي. الوغ كيف كتعرفوا جميع نزل علينا واحد الخبر كالصاعقه كوم كوا 18000 دوسيي ديميغراسيون سون انولي و لي جون سيرون رومبورسي. حنا ما كانش كيهمنا لو رومبورسمون، بكيقدر ما كيهمنا ان هاد القرار هذا يتعاد فيه النظر و اسبيرون كو الحكومات تبدل لا ديسيزيون ديالها. و ناتوندون قلبت على دي ميثود جداد وبغيت نبارطاجيهم معكم حقاش فريمون لو ديلي صغير بزاف و لانسكريبسيون خصها دار في اقرب فرصه. علاش كنهضر على لا بارتي اتلانتيك ديال كندا. سون 4 بروفانس اللي حلوا الباب ديالهم بالنسبه للناس اللي كيهضروا بلا لونغ فرونسيز. دونك اون بروفيتون حطيت لكم لا فيديو ديال اليوم باش نشرح لكم هاد لي بروفانس هادو شكون همايا، شنو هما الطرق باش نقدروا نجيو، شنو همايا لي سيت اللي نقدروا نلقاو فيهم لي زوفر دومبلوا. هادشي كله في لا فيديو وفيه مجموعه من النصائح ومجموعه من دي انفورماسيون اللي خصهم فريمون يوصلوا للناس كونسيرني في لو بلو بريف ديلي. سيل تو بلي انت اللي كتشوف هاد لا فيديو بارطاجيه مع الناس اللي راهم كيقلبوا على دي انفورماسيون كونسيرنان كندا حقاش فريمون لو ديلي تري سيري. الوغ نخليكم مع لا فيديو وكنتمنى تتبعوا حتى الاخر حقاش فريمون فيه دي انفورماسيون تري امبورطونط. قبل ما نبدا نشرح لكم طريقه باش تقدروا تجيو طريقه جديده اللي ديسپونيبل دابايا vu que سدوا علينا ليميغراسيون اترافير اريما بالنسبه للناس اللي كيعرفوا كو فرونسي. نبغي نوضح لكم الخريطه ديال كندا. الوغ عندنا لا بروفانس كيبيك، لا بروفانس اونتاريو، لا بروفانس مانيتوبا اكسيتيرا. الوغ لا بروفانس كيبيك فيها لونجلي و فرونسي، كاين دي بارتي اللي كيهضروا بالونجلي وكاين دي بارتي اللي كيهضروا فرونسي. دونك هاد لا بروفانس اللي فيها الفرنسي والانجلي هي اللي كنا كنصيفطوا ليها بوغ اريما وهي اللي سدات وانولات لي دوسي ديال ليميغراسيون. دونك شنو هما لي بروفانس اللي اكطوالمون كيطلبوا الناس وباغيينهم ويكونوا كيهضروا بالفرنسي اللي هما لي بيي ديال لو نور دافريك. الوغ هاد لي بروفانس كاينين عندنا كيتسموا لي بروفانس اكادي. دونك هما اللي جاو على الأطلنطيك. عندنا نوفو برانسويك، نوفيل إيكوس، ليل دو برانس إدوارد، تير نوف اي لابرادور. المهم هاد لي كاتر هادو ديال لي بروفانس هما اللي نبغيوكم تقلبوا على لي زوفر ديالهم في هادوك لي سيت اللي وريتكم ولا لي سيت اللي غنحط لكم دابا فيهم لي ليان ديريكت لهاد لي بروفانس هادو. كنبغيكم تديروا لانسكريبسيون في هاد لي سيت هادو لو بلو تو بوسيبل لانهم غادي يجيو للمغرب. انا غنعطيكم ديتاي ولي زانفورماسيون كلشي غيجيو للمغرب باش يديروا بريزونطاسيون لهاد لي بروفانس هادو ونبغيكم تمشيو وديو معكم لي سيفي ديالكم وتحضروا هاد لي بريزونطاسيون اللي غيديروا. كذلك غادي نديروا بريزونطاسيون وغيكونوا دي جون qui représentent la partie express d'immigration express. دونك الناس اللي انتريسي بالميغراسيون اكسبريس واللي كيتقنوا لونجلي ما تمشيوش عند لافوكا، ما تمشيوش عند الكابيني دو كونساي وداكشي اللي كاين. سيروا ديريكتومون للغابه. انا غنعطيكم لا دات تمشيو للغابه مع الناس ديريكتومون اللي كيعرفين شنو كاين، عارفين الجديد وهما اللي غادي اورينتيكم يقولكم كيسكي دوموندي. مي توجور نبغيكم فاش تمشيو وديو معكم السيفي وديو معكم الدبلومات ديالكم كوم صا ملي غتهضروا مع لي جون غتهضروا معاهم اباز دي دوكيومون. الوغ كيف قلنا غادي نشوفوا نوفو برانسويك، نوفيل إيكوس، ليل دو برانس إدوارد و تيرنوف. هادو هما لي 4 بروفانس اكادي. الوغ كيفاش غادي نديروا لانسكريبسيون في هاد لا ديستيناسيون اكادي لهادوك لي 4 بروفانس اللي شفنا مجموعين. الوغ غنحط لكم لو لين ديال ديستيناسيون اكادي فيفون اون كادي وكنبغيكم ديروا لانسكريبسيون لو بلو فيت بوسيبل en cliquant على هاد لو بوطون ici inscrivez-vous ici
وكنبغي ناكد ان راه كاين دي ديلي فريمون تري سيري. داكشي علاش اون فوا عرفت هاد لانفورماسيون هادي بغيت نبارطاجيها معاكم باش لي نون سورتو لي جون ديال الماروك يقدروا يديروا لانسكريبسيون ميم ديال الجيري الا يقدروا يديبلاصاو سا فا اتر اون تري بون شوز. دونك غندخلوا لهاد لو سيت اللي غادي نعطيكم وغنكليكيو على لو بوطون انسكريبسيون ايسي. دونك كيف كتشوفوا معايا كاينين بليزيور سيسيون دانفورماسيون. هاد لي سيسيون كاينين في بليزيور اندروا، كاين في باريس، لشبون، رابا. بون حنا غادي نشوفوا لا بارتي qui nous concerne. Alors pour la session d'information pour l'immigration express كاينه pour Rabat, donc pour le 21 février. donc هاد la session d'information خصكم ديروا فيها l'inscription. ومنين غديروا الانسكريبسيون غادي يجي لكم واحد الميل دو كونفيرماسيون غيقول لكم لا دات لوندروا ومعايا تكونوا سور بلاص. دونك نكليكيو على انسكريبسيون. شوفوا معايا هادو دي زانفورماسيون مهمين خصنا نقراوهم. لا سيسيون دانفورماسيون سي لو 21 février jusqu'à 18h. غادي يكون 180 بارتيسيبون وغادي سي بريفيرابل نجيو 45 مينوت على لافانس. دونك هاد لا دات هادي ديال لو 21 février سي ان جودي. جو بريفير انكم لي جون اللي خدامين افيزيو لومبلويور ديالهم باش ياخدوا هاد لا جورني كوم كونجي باش يديبلاصاو للغابه ويديروا لي رونكونطر ديالهم مع les représentants ديال les parties de Canada Acadie. دونك شنو غادي يكون؟ اول حاجه نديروها هي الانسكريبسيون لان لو ديلي فريمون تري سيري. لو ديلي ديال الانسكريبسيون جوسكا لو 18 février. دونك ما بقاش لنا بزاف و لي زانفيتاسيون لي جون اللي غادي يكونوا سيليكسيوني غادي يوصلوا لهم les invitations à partir du 19 février. alors كاينه une autre session le 13 mars في كازا. مازال ما حطوش مازال ما بداتش الانسكريبسيون فيها. دونك هاد لو سيت هذا vaut mieux نكونسلتيو دو طون ان طون. مي الناس اللي ما يقدروش يديبلاصاو للغابه كاينين دي سيسيون اون لين. j'espère bien ديروا فيهم l'inscription surtout pour les gens pour les étudiants les باغيين يعرفوا des informations sur le permis des études au Canada. كاينه une web conférence en ligne pour les gens du Maroc. donc هي هادي غادي تكون في le 13 février. le délai ما بقاش كاين فوالا كاينه l'inscription هنايا غتكون à 14h. j'aime bien la درتو l'inscription صيفطو. donc c'est gratuit. c'est une session d'information gratuite. donc ماذا بيا انكم ديروا l'inscription وتسجلوا في هاد لا سيسيون دانفورماسيون باش تطرحوا كاع الاسئله اللي عندكم سواء في لا ديمارش سواء في البيرمي سواء في لي فورماسيون باش تكون عندكم اون ايدي على فاش كنقول لانفورماسيون خصنا لانفورماسيون من لا سورس ديالها ولانفورماسيون كتبدل توجور. كاينين دي موديفيكاسيون في لي لوا وفي لي ريغل انترن هنايا في كندا. فو ميو ناسيستيو لهاد لي زيفينمون هادو باش نعرفوا لانفورماسيون من لا سورس. حتى واحد ما يكذب علينا وتا واحد الا ما عارفش لانفورماسيون ما يعطيها ليناش غلطه. دونك كيف قلت ان كاينين بليزيور سيسيون هنا ممكن تشوفوهم وديروا فيهم الانسكريبسيون اون لين. ما غادي نخسروا حتى شي حاجه باش ناسيستيو ونعرفوا دي انفورماسيون جداد على لا فاصون دو ترافاي او كندا. شنو هما لي بوست، شنو هما لي بوسيبيليتي، شنو هما لي مويان، شنو هما لي زوفر. هاد الاسئله كاملين ممكن نطرحوهم في هاد لي سيسيون دانفورماسيون. دونك il suffit de cliquer على كل سيسيون اللي بغيتو تسجلوا فيها. هنا عندكم دي انفورماسيون عليهم. هادو لي كاينين اون لين دونك ما محتاجينش نديبلاصاو. اللي كاينين في لي فيل هما اللي خصنا نديبلاصاو ونكونوا سور بلاص. دونك هادو ديال لي اون لين ممكن تسجلوا فيهم كاملين وتاسيستيو ليهم كاملين سي يا لا بوسيبيليتي كيسيون دو طون. واللي سور بلاص خصنا نبروغرامي ونانا نديبلاصاو. دونك كيف قلت كاينه لا سيسيون فيفريي في غابه وكاينه اون اوتر سيسيون في كازابلانكا اون اوتر سيسيون في مراكش.
pour le moment مازال ما تحلوش لي زانسكريبسيون مي او موان بور لي جون اللي باغيين اللي قراب من غابه ممكن يديروا لانسكريبسيون وكيف قلت لو ديلي راه فريمون الي تري سيري. الوغ بور اللي تاكسبتاو جاتهم لاكسبتاسيون جاتهم ميل كونفيرماسيون فيه لا دات معاياش يكونوا سور بلاس كيف قلت فو ميو يمشيو 40 مينوت على لافونس من الرونديفو ديالهم باسكو دي فوا كيكونوا دي جون اللي واخدين رونديفو كي انوليو دونك فو ميو واحد يمشي على لافونس. فو ميو اوسي الله يجازيكم بخير هاد لي روبريك هادو نضربوا عليهم طليله نقراوهم نشوفوا داك كويساج. الوغ سورتو لا بارتي ديال على اكادي وشنو هما هي لي بروفانس وعلاش باغي تجي اي تو سي زانفورماسيون راه غادي يسولوهم لينا في لي زونتروتيان. دونك هادو جايين باش يشوفوا باش ياخذوا لي دوسيي ديال لي جون ويهضروا معاهم ويجاوبوهم على الاسئله ديالهم وكذلك هما هاد الناس هادو غيطرحوا علينا دي كيسيون غيشوفونا واش باغيين بصح سي ان بروجي باغيين نجيو سي ان غيف باغيين نرياليزيو او لا جوست سي ان بروجي اللي ما دايرين فيه حتى ايفور جات هي هذيك ما جاش ماشي مشكل. دونك نبغيكم تمشيو وانتوما قاريين وعارفين دو كويساج. كنقول لكم هادشي هذا من منطلق تجربتي ومعرفتي بالناس ديال الاغاش كيفاش الناس هنا كيفكروا. الوغ نقرا شويه على لا ديستيناسيون اكادي نقرا على لي فيل نقرا على لونفيرونمون نقرا كاع لي زانفورماسيون لا اكادي وعلاش باغا اني هاد لا ديستيناسيون هادي يسولونا منين يطرحوا علينا دي كيسيون كونسيرنون هاد لا ديستيناسيون هادي نجاوبوهم. ها هما يا حاطين لينا هنايا كل بروفانس حاطين لي زانفورماسيون عليها. دونك منين تمشي غتقول فوالا انا بغيت هاد لا بروفانس هادي وعلاش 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 ولي ريبونس كاينين هنايا. دونك هما باغيين دي جون اللي عارفينهم غادي يجيو وغادي يجلسوا في هذيك البروفانس. وكنقول لكم ان لي جون اللي عندهم لا فامي في كيبيك او في دوطخ بروفانس ينكروا هاد لي فامي ديالهم يقولوا ما كنعرفوهمش فهمتوني لان هما كيخافوا الناس يجيو في هاد لي بروفانس ومن بعد اون فوا كياخذوا لا ريزيدونس بيرمانونت كيمشيو عند لا فامي ديالهم في لي زوطخ بروفانس. اسيدي ما عندي حتى واحد في دوطخ بروفانس انا جاي باغ اكزامبل نوفيل ايكوس انا جاي باغي نعيش ونستقر في نوفيل ايكوس كتعجبني لا بوزيسيون ديالها الكليمه ديالها الناس ديالها سي اون بتيت فيل انا باغا نعيش فيها. دونك كنعطيو فريمون دي زارغومون باش نابويو لو بروجي ديالنا ونقولوا اننا فريمون انتريسي بهاد البروفانس هادي وجايين وباغيين نستقروا في هاد لا بروفانس هادي. بوتيتر يبان لكم هادشي هذا عادي و زعما سافو با لا بين باش نقولوه مي سي تري امبورطون. حاجه مهمه اللي بغيت نشير ليها هي في لا اون با de la page ديال لو سيت ديستيناسيون اكادي اللي غنحط لكم في لو لين نبغيكم تمشيو لي ليان اون با غادي تلقاو ايميغراسيون نوفو برانسويك. الوغ اون فوا نكليكيو على هذاك لو ليان كيدينا لواحد لا باج وحده اخرى ديال خاصه بنوفيل برانسويك. دونك غادي نمشيو امبلويور كي امبوش اون با غادي نلقاو alors norme d'emploi opportunité Nouveau-Brunswick. دونك نكليكيو عليها غادي يدينا لو سيت دو ريكروتمون و لي زوفر دومبلوا اللي كاينين لي زوبورتونيتي دو ترافاي ديسپونيبل بور Nouveau-Brunswick. دونك غادي نكليكيو على ريشيرش دومبلوا اي شاكان يكتب لوفر اللي كيقلب عليها. دونك كليكيو على امبلوا. دونك هنا غادي نقلبوا باغ مو كلي ونكليكيو على ريشيرشي واكيد غتلقاو ان شاء الله لي زوفر كي فوز انتريس. دونك هنايا هادو لي فيل ديال نوفو برانسويك. دونك كاين بزاف ديال لي زوفر وكيف قلت نيزيتي با بوستولي نقادو السيفي ديالنا ونبوستوليو لهاد لي زوفر هادو. نرجع عاوتاني لو سيت ديال
destination Acadie. Alors toujours dans le même lien غادي نشوفوا كذلك immigration Nouvelle-Écosse. نحط لكم ديريكتومون لو ليان ديال لي زوفر دومبلوا ديال هاد Nouvelle-Écosse، مي سا نونبيش نوريكم منين نقدروا نجبدوهم. دونك ايسي غتلقاو لي نون دي زونتربريز دي امبلويور ديزينيي، نكليكيو عليه غيعطينا واحد لو فورمولير ديال 19 باج. هاد لو فورمولير شنو فيه لا ليست ديال لي سوسيتي اوتوريزي باش يجيبوا دي جون من l'externe de Canada. Donc vraiment c'est une liste très importante ديال les noms des sociétés بالعربيه غير اللي ما بغاش. في لوكازيون جامي نجيو بون اوفر دامبلوا، نقادو لي سيفي ديالنا ونكونتاكتيو هاد لي سوسيتي هادو فريمون في كاع لي دومين وكاع لي بروفيل ممكن يلقاو لي اوفر دامبلوا. كاين لا ريستوراسيون دومينوس بيتزا، كاين لي دي زوزين، كاين دي سوسيتي، كاين كاع لي دومين. الوغ في هاد لا ليست في هاد الفيشي هذا اللي نحط لكم لو لين ديالو غتلقاو بور فوار اكطوالمون لي بوست ديسپونيبل. كليكيو على لو لين كارير نوفا سكوتيا اللي هي نوفيل ايكوس. دونك كذلك كنقلبوا على لوفر اللي بغينا فايند جوب وكيخرجوا لنا لا ليست ديال لي زوفر دومبلوا ديسپونيبل. كاين بزاف ديال لي زوفر دومبلوا اكطوالمون في كندا، وكنبغي نعاود نذكركم ان كاين ان اوبجيكتيف باش يجيبوا مليون ديال البيرسون يتانستالاو في كندا. دونك سي لوكازيون جامي باش نشوفوا هاد لي سيت هادو ونكونسلتيو. الا كانت اريما حبسات فكاين 1000 ميثود باش نقدروا نجيو لكندا ان شاء الله. خص غير فريمون يكون عندنا ليسبوار وتكون عندنا الاراده باش نقلبوا على اون اوفر دومبلوا، نكونوا فريمون سيريو وباغيين نقلبوا. الوغ كيف شفتوا معايا في لا فيديو كاينه طريقه جديده وكاين دي بروفانس جداد اللي نقدروا ندفعوا ليهم، وخصنا نردوا البال سي جامي بغينا ندوزو لي زونتروتيان نقولوا ان كوم كوا ما عندناش ان كونتاكت مع دي جون دوطخ بروفانس. هاد لا كيسيون هادي كيأكدوا عليها بزاف باش يعرفوك واش الا جيتي غادي تستقر في لي بروفانس اكادي او بيان غادي من بعد غادي تبدل. نقولوا ما عندناش لا فامي، ما عندناش دي كونيسانس، ما عندناش لي زامي في لي زوطخ بروفانس، ونقلبوا ونقراو مزيان على لا بروفانس اللي حنا غندوزو معاهم لونتروتيان، نقراو عليها مزيان. كنتمنى لكم حظ موفق، وكيف قلت لكم فريمون هاد لا فيديو خصها توصل لاكبر ناس ممكن باش لانفورماسيون تبارطاجا ونقدروا كاملين ان شاء الله الرحمن الرحيم نحققوا لوبجيكتيف ديالنا ونحققوا لو بروجي ديالنا اللي هو نجيو نستالاو هنايا في كندا. الله يوفق الجميع. ابيانتو فيديو واحد اخر ان شاء الله.